انطلق أسطول الصمود العالمي حاملاً على متنه نشطاء من عشرات الدول تحت لواء مبادرة دولية تهدف إلى كسر الحصار المفروض على قطاع غزة منذ سنوات طويلة. ورغم أن السفن المشاركة حملت بعض الإمدادات الغذائية والإنسانية، إلا أن المنظمين يؤكدون أن الهدف أكبر من مجرد إيصال مساعدات محدودة، فهو يتمثل في فتح ممر إنساني نحو غزة وإرسال رسالة إلى العالم بأن كسر الحصار أمر ممكن وضروري. فكرة الأسطول ولدت منتصف يوليو الماضي، لكنها لم تكن المبادرة الأولى من نوعها، فقد سبقها خلال الحرب الحالية إبحار عدة سفن مرتبطة بائتلاف أسطول الحرية، مثل سفينة كونشيس التي تعرضت لهجوم بطائرة مسيرة قرب مالطا في مايو، وسفينة مادلين التي اعترضتها البحرية الإسرائيلية في يونيو، وسفينة حنظلة التي اقتحمتها القوات الإسرائيلية في يوليو بالمياه الدولية واعتقلت من كانوا على مدلها. ومع تصاعد الأزمة الإنسانية في غزة وتأكيد تقارير أممية دخول القطاع في مرحلة المجاعة مطلع أغسطس، انطلقت أكبر محاولة من نوعها منذ عام 2008، فقد تحرك ما يقارب 50 سفينة من موانئ في إسبانيا، إيطاليا، اليونان وتونس، تحمل على متنها أكثر من 500 ناشط من 47 دولة، من بينهم شخصيات سياسية وبرلمانية وصحفيون من العالم العربي وأوروبا وأفريقيا وآسيا والأمريكتين وأستراليا. ورغم أن هذه الشخصيات تتمتع بصفة رسمية كان من المفترض أن تمنحها حصانة قانونية، فإن ذلك لم يمنع تعرض السفن لهجمات واعتقالات متكررة. حتى في تونس تعرضت بعض السفن لمحاولات تخريبية أثناء وجودها في ميناء سيدي بوسعيد. اللحظة المفصلية وقعت في مساء الأول من أكتوبر، حين بدأت وحدات الكوماندوس البحري الإسرائيلي المعروفة باسم الشايتيت باعتراض السفن واحدة تلو الأخرى. ومع بدء الاقتحامات تحولت كاميرات البث المباشر إلى شاشات سوداء، وانقطع الاتصال بالطواقم الصحفية على متن السفن، من بينها طواقم قنوات إخبارية دولية. وبينما نجح الجيش الإسرائيلي في السيطرة على 10 سفن واقتيادها إلى ميناء أسدود، بقيت قلة من السفن تناور في عرض البحر محاولة تغيير مساراتها، فيما اعتبر تحديا سلميا أمام واحدة من أقوى الترسانات العسكرية في العالم. الهجوم على الأسطول لم يمر بصمت عالمي، ففي الوقت الذي تفاوتت فيه ردود أفعال الحكومات، خرجت مظاهرات ضخمة في عدة عواصم ومدن كبرى من روما وبرشلونة إلى إسطنبول وبرلين وأثينا وباريس، وصولا إلى نواكشوط وتونس. وبينما تصف الرواية الإسرائيلية هذه التحركات بأنها مجرد محاولة لاختراق قرار عسكري، يرى العالم مشهدا مختلفا وأكثر بلاغة. أسطول مدني يبحر نحو غزة تزامن مع خروج مئات الآلاف من المتظاهرين الغاضبين في شوارع العالم، رسالة واضحة بأن الحصار لم يعد مجرد قضية محلية، بل قضية إنسانية وأخلاقية عالمية. وربما كانت هذه الرسالة هي الهدف الأعمق لأسطول الصمود، رسالة وصلت رغم الاقتحام ورغم الاعتقال ورغم محاولات المنع.